يعني عندنا برتقالة نحن. البرتقاله هي 5. ايه البرتقاله هي 5. ايه. تمام. 5. طيب. نقص منها موزه، يعني انت 5 بدك تنقص منها شيء ليصير الناتج 3. شيل الموزه. صح، صرت اعطيني. السلام عليكم. علينا، عليكم السلام. تعال لا، خلي اعلك شوي، شو رايك تشغل عليه؟ اعلك شوي. فصح الناتج 120. 120. كل يعني بتعرف تحل هيك شاطر. شيء؟ بتعرف تحل هيك شيء؟ تفاحة زائد تفاحة زائد تفاحة زائد. لك هي تبع الصف الثالث على يا زلمة. رز بتعرف تحلها. رز بتعرف، تعالي رز، تعالي. جد. شوف يا جماعة الخير، شوف السؤال هون قدامكم، تمام؟ هلا عندنا هون المسألة comment your answer، okay، comment your answer. المهم بدنا نبلش أول شيء بالضرب. okay. ضرب 4 ضرب 4 طبعا 16، okay؟ 16. بعدين 16 بدنا نقسمهم على على اثنين. 2، فبيطلع عندنا 8. طيب 8 زائد، بعدين 8 زائد 2. لا. بلا. 8 ناقص 4. 4. 4. ايه. زائد 2. 6. 6. متأكدة الجواب 6؟ أظن 6 أنا. وأنا بظن 6، لأنه خلص يعني هي أرقام صغيرة. ايه يعني 4 ضرب 4 مثلا 16. يا رب. تقسيم 2. لأن شوي الأرقام هي بتشتش، اللي شوي بدك تبدأ من النص أو من اليمين بعدين تروح هو لليسار. ما المشكلة عن جد. ايه يلا جاي صار الأكل يعني 14. تمام. وأمي مرقت من وراي، وريني أمي. هلا نحن فعليا لسه عندنا أسئلة، في عندي سؤال كثير صعب هذا بعدين لازم نحله أنا ورنين. كثير شكله صعب. جيب لي ما بعرف. فهي القهوة السعودية تخيلوا لهلا بعدها. معلش يا أمري اتركها. اتركيها اتركيها، بس هلا بدنا نروح، شم الريحة هون. بدنا نروح ناكل، شامم الروائح وشامم كل شيء انا. الله المزرعة كيف صارت. وليه؟ تعالي تعالي ابح معي، تعالي انا راي ابح. صدقت ها؟ لا تكذب عليها. تعالي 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 ابح. بتشيك؟ والله بتشيك؟ مو عم مزح. يلا طليها طليها المي، طليها طليها المي. تعالي نروح ناكل روزة، نروح ناكل بعدين ابح. ايه ايه يلا. هلا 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 هلا. ذكرتني بتوتي وهي لولو، لولي وتوتو وتوتي. ما شاء الله. روزة بيبي حبيبي حبيبي. ما شاء الله ما شاء الله، ان شاء الله صحة، ان شاء الله صحة. يي عم تضربيني؟ يي. تعالي يلا. بسم الله عليكي. ما بتوقع ما بتوقع، دغري دغري بجيبها، دغري دغري بجيبها، لا تخافي. هيك معلم دغري بيمسكها هيك. يعني شو بالنهاية معلم دغري بنزل وراها. حبيبي ليك وليك عم تدفشني على اساس عم تدفشني حبيبي. لا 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 حبيبي. رنيم نحن قاعدين عم ناكل، بتعرفي انه نسينا البريق؟ قهوة سعودية، قهوة سعودية. هلا هلا حتشرب قهوة سعودية غير الشكل. أنا سويتها بالبيت، حزير شو سويتها مي. لا بدي صب كثير كثير كثير، خرمت على القهوة كثير. مو هلا انت اللي مو هلا. شايفين يا سلام. ها معناها نطفي هلا تحت البريق، okay، ونجهز الكاسات هون. بسم الله، كاسات هذول كاسات الشاي. كاسات الشاي بنحط فيهم هلا قهوة يا جماعة الخير، قهوة السعودية. لنشوف اصلا مين راح يحبها مين ما راح يحبها. طبعا لسه جايين كمان الرفقة وما الرفقة، يعني جايين group تاني، عرفتوا؟ فهون صار عنا البريق جاهز. بتعرفوا مبدئيا انا بس بدي ادوق شفة صغيرة، okay؟ بدي اشوف، خليني احطه هون مشان، لانه هذا الرخام بارد مشان ما يبرد البريق. بسم الله الرحمن الرحيم، خلينا ندوقها سوا نحن وياكم. إيه لا غير طبعا، غير اللي انا عم سويته الصبح للصراحه. هي اطيب بكثير، هي اطيب بكثير. روعة. مثل ما شايفين قدامكم هون للعباقرة فقط. تمام، استخرج ثلاث اسماء بنات من هذا الحروف. تعي شوفي شلون هلا بدنا نستخرج ثلاث اسماء بنات من هذا الحروف. فرجيني. شوفي، شايفة؟ ثلاث اسماء بنات. رنا. شلون زبطتيها رنا؟ هاي اول اسم رنا. لا احذر شو هنن لازم يمكن يا هيك. لا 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 مو شرط. ما في اكثر من ثلاث اسماء ممكن. او هن استخرج ثلاث اسماء، هن حاطين بس ثلاث اسماء. طيب انت طلعتي رنا؟ انا طلعت نور. N واو R نور. عفاف. رهف. لا كثير سهلة، كثير سهلة. لونا. دلال مثلا، دا ال ا ال. لا ما في، كنت اقول غدير بس ما في غدير. تمام. علا. علا، اي والله صح. هي كم اسم طلعنا؟ طلعنا اكثر فعليا. طلعنا شي 5. شي 5. ما بيطلع اسم رنيم. رنيم ما في، لا. كنت اقول حتى انا مثلا عبير، ما في عبير. فرح، ما في فرح. تالا. تالا صح، تالا. روزة، لا روز، روز روز روز. روز، في روز. روز رزة؟ ولا رزة؟ انت اسمك موجود هون؟ انت اسمك موجود هون؟ تعالي تعالي، ليلون هاي، ليلون هاي. ليكي هون، طلعي هون. فنحن يا جماعة الخير طلعنا كثير، يعني طلعنا كثير. قولي لهم hi، قولي لهم hi، قولي لهم hi. أميني أميني، بوسيني بوسيني. يلا انتم ما تشوفوها بس خلف الكواليس شو بتعمل حركات. شو انت شو عامل تراجع عن الحذف؟ لا هي الصورة، لا لا. ففعليا اسامي سهلة. تصوري معانا؟ بدها تصور معانا. هي روزا هون بدها تصور معانا. okay، شو تصوري معانا؟ ها؟ تصوري معي؟ تصوري معي؟ ايه معي، ايه معك لا. تصوري معي؟ تصوري معي؟ حرمتني. تعال، مع مين بدك تصوري؟ مع مين بدك تصوري؟ شوفوا ما شاء الله عليها، ما احنا دخيل حلوة انا. مع مين بدك تصوري؟ تصوري معي؟ معي ولا مع رنين؟ لا. روزا، مع مين بدك تصوري؟ مع مين بدك تصوري؟ قولي له مع رنين. مع مين؟ يا الله يا الله، احلى لبيا. خلصتيها؟ شوف شوف شوف، دخيل الله. دورة. كانت عم تاكل سندويشة مرتديلا كمان. صحة وهنا. طيب هنا. لي رنيم تعال اصب لك قهوة سعودية، فأنا قلت لها دقت وطلعت طيبة. فهلا بدي ادوق رفيقي وماما كمان. هاتي لك هي، اعطيها لماما. ماما بتحب القهوة السعودية. يلا تمام. نروح ضيفهم. هات خلينا نضيف ماما. انا مع اني طلعت صينية بس ما بعرف انت ما جبتيهم الصواني. ماما وين امي؟ وين راحوا؟ ها؟ ماما تعالي دوقي لي هاي القهوة السعودية، تعالي.